عسلامة ومرحبا بك سي مصطفى في تونيزيو تي في، وزاد عسلامة ومرحبا بك في تونس. عسلامة ومرحبا بكم، مرحبا بكم هنا في الاسباس بيبليوتيك سيدي ميراتي. رانا في مدينة صفاقس، وهنا راكو في للأطفال، يعني هي مكتبة للأطفال، هي مكتبة جميلة جدا. معنا مديرة المكتبة تقوم عمل جبار جدا ونحيوها ونحيو دريم سيتي اللي خلاو هذا الشيء يكون ممكن، لأنه أنا يعني عجبني ياسر هذا الكونسيبت تاع دريم سيتي، وين تقريبا الفن من الشارع من الشعب، وباش يكون الفن يعني حفلة مواطناتية، يعني فات سيتويان. سي مصطفى، إذا كان تحكينا على التجربة متاعك في دريم سيتي. يعني التجربة تاعي هي أولا هي رواية، ولكن رواية فيها يعني أمور كثيرة، ماش رواية كلاسيكية. يعني هي هذا العمل هو عمل أدبي قمت به خلال تواجدي بمكتبة بفرنسا، هي مكتبة جامعة مارسيليا وإكس إن بروفنس. وكان في المكتبة مكان يعني يحطوا فيه الكتب اللي سوف تدمر ولا ماشي ما نقولش تورما، لأن هذيك الكتب يعني تمشي عند دي زونتربريز دو ريسيكلاج دو بابيي، اون ابل سا لو بيلون. يعني لو بيلون هو كل الكتب اللي المكتبة يعني ترميها باش تخلي مكان للكتب الجديدة. دونك وهذه العملية هي عملية دقيقة جدا، يعني ما نرميوش أي كتاب. يعني عادة هي ترمى الكتب اللي تكون في حالة رديئة، ولا تكون عندها القيمة العلمية تاعها تكون ربما منحطة، ولا تكون عندها أيضا مثلا غير متداولة ما بين الطلبة. دونك سي لي ليفر اوبزوليت، سي لي ليفر ابيمي، وأيضا سي لي ليفر نيميريزي، لأنه كاين مثلا انسيكلوبيديا يونيفرساليس حاليا تكون في كلي يو اس بي، دونك يقول لك سي با لا بين دافوار دي ريوناج دانسيكلوبيدي كيما بزمان. هذا جانب ما يسمى لو بيلون. وهناك جانب آخر هو تدمير الكتب، ليس في يعني dans un esprit écologique, mais dans un esprit de censure. يعني هي كتب تدمر من أجل يعني à cause de ce qu'elle raconte. Et ces livres en général, ce sont des livres qui ont un propos politique ou parfois pas forcément politiques, mais qui s'attaquent à des tabous, ou bien par leur forme ou par leur format, c'est des livres qui dérangent. Et donc c'est des livres aussi qui sont détruits. وأنا حبيت نتناول في هذا الكتاب مسألة تدمير الفكر وتدمير الإبداع وتدمير الفعل الثقافي من قدم التاريخ، يعني من حرق مكتبات الإسكندرية وبغداد وإلى آخره، حتى les bûchers du Moyen-Âge, حتى les autodafés nazis, حتى les autodafés actuels. Donc c'est toutes les violences infligées aux œuvres de l'esprit. Et donc c'est un livre qui raconte un petit peu justement ces violences-là, et c'est un livre qui est raconté en fait par un roman qui devient lui-même un personnage. Donc هي الرواية هي اللي تولي شخصية، وهي اللي تحكي كيفاش بدأت في ذهن الكاتب، ومن بعد كيفاش حتى انطبعت، ومن بعد كيفاش وشنو القراء اللي تلاقاتهم، كيفاش عاشت حتى وين لحقت البيلون حتى. et donc c'est un peu c'est les livres qui deviennent les personnages. هو الخاصية تاع الرواية، يعني كل الشخصيات في الرواية هي كتب. يعني تلقى مثلا كتاب تاع كانت مع كتاب تاع كيركيغارد مع كتاب تاع كاميو مع كتاب حتى العسقلاني. donc هادو c'est des livres que moi j'ai trouvé le pilon, donc j'ai essayé de le rendre la vie. Et donc je les imaginais هما بعد qui vont raconter un peu leur vie, donc ils vont avoir des dialogues entre eux, il va leur arriver toutes sortes de situations. Et وعلاش اخترت هذا التقنية هذه؟ لأنه حبيت نرجع يعني je voulais réhumaniser ces livres. لأنه علاش؟ لأنه السوق حاليا حبت تقول لنا بالكتاب هو مجرد منتوج تجاري. يعني لهذا يعني شغل نلقاو باللي من في لي ديشي نلقاو لو ليف، نلقاو
le DVD, le CD, les objets culturels. Et donc ils sont devenus des objets commerciaux, des produits commerciaux. Donc ils sont soumis à des stratégies marketing, ils sont soumis à des stratégies de com pour pouvoir se vendre. وأنا justement, c'est pour ça que je l'ai appelé anti-livre. هو صرخة ضد السوق، ضد هذه العقلية، هو أيضا صرخة ضد كل ما يعني يحاول أن يقتل الفعل الإبداعي سواء بطرق سياسية أو بطرق اقتصادية أو غيرها. بون سي مصطفى، إذا كانت توضح لنا أكثر وأكثر اللوحة اللي خدمتها، وخاصة منين جاتك الانسبيراسيون نتاع الكتاب نتاعك؟ كما قلت هذا اللوحة هذه elle fait partie d'une scénographie، يعني هي قطعة سينوغرافية في إطار قراءات اللي نقوم بها في مكتبة هنا سيدي مياس في إطار دريم سيتي حول كتاب اسمه لونتي ليف. هو متعلق هذه اللوحة، يعني ما نفهموهاش لو كان ما نقراوش الكتاب. يعني هذه اللوحة ماشي منفصلة وحدها، هذه مرتبطة بالموضوع اللي كنا حكينا عليه. هو موضوع تدمير الكتب وتدمير الفعل الإبداعي بشكل عام، ولكن أنا أركز على الخصوص على تدمير الكتاب. ونلاحظوا في تاريخ البشرية تدمير الكتاب كان ربما كل الحضارات عرفت هذا الفعل الشنيع. يعني كنا نشوفوا مثلا لا ديستركسيون دو لا بيبليوتيك d'Alexandrie، بغداد، بيرسيبوليس، لا ديستركسيون تاع مثلا لي بيشي دي فانيتي في العصور الوسطى كانوا يديروا هذيك لا فورم جوستومون هذيك اللي اشتهت ما سي ان بو سكون ابل لوتو دافي. يعني كانوا يديروا يشعلوا النار في الكتابات، وكانوا لي زوتو دافي نازي في وقت النازيه كانوا يعني هاد لي فيولونس في كل مره كانت تستهدف الكتاب، لأنه الكتاب هو يحمل ثقافة شعب ويحمل هوية، وبالتالي ربما استهداف الكتاب والمكتبات هو طريقة لتدمير هوية وتدمير شعب. وهذا لاحظنا حتى في حرب العراق 2003، وإن كان ربما الجيش الأمريكي كان له يد في تدمير جزء كبير من أرشيف المكتبة العراقية وحتى متحف بغداد. هذا جهة. ومن جهة أخرى أنا يعني ربما الصورة الأولى اللي نشوفها هي عنف ممارس ضد كتاب، ونلاحظ بأن الكتاب ما عندوش يعني ما كاش اسم الكاتب وما كاش اسم الكتاب، وهو كتاب أسود. يعني ربما يكون نقدر أنا هذا فقط ربما إشارة، يعني je n'ai pas donné le sens parce que c'est à chacun de se faire son sens, mais on va dire que c'est le livre noir de la censure. ربما هو كتاب الأسود لرقابة. وأيضا نلاحظ المسامير. طبعا ربما في المسمار حتى في كلوي أو بيلوري سيدي، ربما في المسمار هي صورة سيدنا عيسى لما يعني quand il a été justement cloué au pilori. أنا نشوف في هذاك الفعل خاصة العنف تاع المسمار في اليد، واليد طبعا هي اليد الكاتب. يعني اليد الكاتب هو اللي حتى ولو نكتب بالاورديناتور، يعني pour moi j'écris d'abord avec ma main parce que c'est un acte charnel. c'est كيما الفلاح كيفلح الارض باليد تاعو، انا ما نقدرش نكتب جوستومون من غير اليد. وايضا المسمار في الثقافه الجزائريه هو عندنا مثل شعبي يقول مسمار جحا، وهو يرمز الى الثبات ويرمز الى المقاومه. يعني يقول لك حتى بيت لما يحطم يقعد المسمار. ويعني هو ايضا اذا فيه فكره انه الفكر لا يقهر، يعني عنده قدرة على النهوض. وعندنا أيضا في الجزائر كاتب مشهور جدا واسمه سعيد مقبل، وصحفي كان اغتيل في 4 ديسمبر 1994، وكان يكتب عمود اسمه مسمار جحا، ونتحدث عليه في الكتاب جوستومون في لونتي ليف. وجوستومون سي بور دير كو سعيد مقبل وكل الكتاب اللي اغتيلوا وكل الفنانين هما مازال عايشين في قلوبنا، ومازال عايشين في المخيال وفي الضمير الجماعي. يعني ما كاش يد ممكن تدمر العقل. شكرا سي مصطفى. شكرا لكم. ربي يخليك.
Eh ben, je vous fais de gros bisous et je vous salue. يعني انتم تقومون عمل الجبار ونتمنى لتونس والشعب التونسي ان شاء الله كل السعاده وكل الكرامه يعني مع هذا الفيستيفال جوستومون تاع دريم سيتي. وانا نحيي بزاف سلمى وسفيان ويسي اللي كان عندهم هذا المبادره. يعني هذا دليل قوي ان المجتمع التونسي هو في الطريق الصحيح. ميرسي سي مصطفى. ميرسي بوكو، شكرا.